مرحبا مرحبا مرحبا. اشاهد حيه نتسنى داك الكار لانه فواياجور الله يكون في عوان، ونجي لهنايا ونطلع فوق الرمله. هانتوما السياقه اخلاق. ها انت زيد انت، يلا مرحبا. شتي هذا المقطع زيد اصاحبي. مرحبا مرحبا مرحبا. اشاهد حيه. يعني هذا المقطع هذا بالليل شي اخوان سامحهم الله ما نعاودش ليكم، جيت لهنايا واش كيدير هذا المقطع؟ خصك تشوفوه بالليل، واحد قرب العلي العظيم لا فيلم ديال الخليع.